بسم اللہ الرحمن الرحیم شب قدر کی دعا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني